Salam alaikum. On a la lettre S. La lettre S, نشوفوا l'orthographe d'usage de S, les différents graphiques du son S. كيفاش تنسمعو دايما تنسمعو S يعني في شي جملة وفي شي كلمة امتى تنقراوها S تنسمعو الصوت ديالها S. Alors donc هنايا le son S peut s'écrire. كاينين عندنا واحد سبعة الحالات. الحالة الأولى هي اس تتكون في لو ديبي إلا كانت في لو ديبي دو مو ولا entre deux consonnes ou entre une consonne ou une voyelle. كنعرفو لي فويال اللي كاينين هي A E I O U Y. هادو لي فويال اللي كاينين في الألفابي. لي لتر الآخرين كلهم سون دي كونسون. دونك نشوفو هاد الاس هادي اللي تتكتب في الديبي ديال الجملة تنسمعوها اس. ها هو ليكزومبل الأول sortir اس sortir. santé ها هي في لو ديبي ديال الجملة. هنايا abstrait كاينة entre deux consonnes B et T هي abstrait. construire كاينة entre une voyelle لا كاينة entre deux consonnes حتى هي هادي entre deux consonnes. ensemble كاينة entre consonne et voyelle. penser هي penser. donc S كاينة entre une consonne هي N ولا فويال هي E. دونك هنايا قلنا الحالة الأولى S إما تكون أو ديبي دو مو entre deux consonnes أو لا entre une consonne et une voyelle. Deuxième cas deux S إمتى تنكتبو deux S. دونك deux S تنكتبوهم entre deux voyelles. قلنا لي فويال اللي كاينين هي A E I O U Y. دونك entre deux voyelles إلا بغينا نسمعو S لو سون S زعما الصوت ديال S يعني خصنا نكتبو deux S إلا كانوا entre deux voyelles. l'exemple possible كاينة دو فويال كاينة O وكاينة I وكاينة هنا باش تولي عندنا نقراوها S هي كاين deux S. assiette كاينة A وكاينة I دو فويال entre هاد لي فويال كاينة deux S. commission كاينة I وكاينة I ها هما deux S بيناتهم. الحالة الثالثة سي امتى تنقراو سي تنقراوها اس إلا كانت دوفون او اي إيكغيك. سي باش نقراوها اس تتكون اونتر تتكون دوفون او اي إيكغيك. الاكزومبل سونتر ها هي سي جاية دوفون او. citron سي جاية devant I. bicyclette هي C جات devant Y. دونك الحالات اللي كاينة باش تكون C نقراوها S هي E تكون devant E I Y. الحالة الرابعة C سيدل هاد السيدل هادي هي واحد لو بتي كروشي اللي تيكون سو لا لتر سي تيكون تحت منها
هاد لو كروشي هذا تيتسمى سيدل. دونك سيدل باش نقراوها اس تتكون دوفون ا او اي. ليكزومبل فاساد ها هي كاينه دوفون ا، ها هي سي افيك لا سيسيد هي ها هي ا، دونك سي il est devant A. Garçon. Garçon, C, jette devant O. Donc C تندير ليها سي لا سيديل باش تكون باش تقرا اس. Garçon. Reçu. Reçu. Jette devant U. هاهي درنا ليها سي سيديل. سانكيام تنقراو تي تنقراوها اس. امتى هي إلا كانت دوفون اي. دونك تي إلا كانت دوفون اي تتقرا اس. اكزومبل باسيونس. باسيونس ها هي تي إلي دوفون اي، دونك تتقرا اس. بارسيال. بارسيال ها هي تي جات دوفون اي، دونك إلا كانت تي دوفون اي تتقرا اس. باسيونس بارسيال اكسيتيرا. كاينين بزاف ديال لي مو. سيزيام سي اس سي. اس سي إلا كانت دوفون تتقرا اس. هاد اس سي إلا كانت دوفون او اي. اكزومبل descendre. descendre ها هي descendre فيها اس سي إلي دوفون او. او دونك هنايا إلا كانت سي اس دوفون او تتقرا اس. دونك descendre. كاينه نوتخ اكزومبل conscience. conscience دونك سي هي اس سي devant I. devant I. Donc, conscience, تتقرا S. Piscine. piscine هي devant I. etc. كاين d'autres mots. X. septième mot X. امتى تتقرا S. donc X تتقرا S إلا كانت دون هاد الحالات هادو معروفين. كاينه 6 كاينه 10 كاينه 60 اي 70. 70 هادو هي الحالات اللي تتكون فيهم اكس تتقرا اس. دونك 6 6 10 دونك اكس تتقرا اس. انا تا ان اكزومبل هنا. un exemple. Le professeur de sciences هذا الاكزومبل هذا فيه الحالات اللي تتقرا فيها بحال دابا اكس هي تتقرا اس. دونك le professeur de sciences. Le professeur de sciences naturelles commence sa 60e leçon. هي leçon اللي عند l'acide par une brève explication des mots difficiles. هي سي كاينه devant I. انا غادي نحاول نصور لكم هاد الورقه هادي ونديرها في التعليق لتحت باش اللي بغا يقلب عليها، راه فيها كاع المعلومات. امتى تنقراو اس تنقراو هاد 7 دليكال اللي كاينين تنقراوهم اس. يعني اس 2 اس سي افيك سيدل تي اي اكس. امتى تنقراوهم اس. دونك غادي نصور هاد الورقه وغنديرها في التعليق لتحت. شكرا ميرسي.